السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا من محاسن الصدف أنه أمسيتي اليوم تصادف مع الانتخابات البرلمانية بالعراق، والعراقيين أدلوا بأصواتهم في صناديق الاقتراع. أسأل الله أن يهيئ لهذا البلد رجال أمناء صالحين يقودون إلى بر الأمان، وأنا أتشرف أن أدلي بصوتي للعراق في أفضل وأكبر منبر للشعر النبطي في وأهدي هذه الأبيات لكل الخيرين والشرفاء من الشعب العراقي سنة وشيعة. نورت بغداد والعار في وجه الغزاة، واشرقت شمس المحبة بجهود الخيرين. دارنا يا قلعة العز يا دار الأبد، يا شعوب الأرض حيوا بلاد الرافدين. رفرفي يا راية العز فوق العاليات، والله إن للمنايا هوات وعاشقين. سله وشيعه وقفنا بوجه المعضلات، ما تفرقنا السياسات وابليس اللعين. رددي صوت الله أكبر يا دجله والفرات، والله إن النصر قادم يا ويل الطامعين. أمسي على الضيوف الكرام، وأمسي على اللجنة الموقرة وجمهورنا الكريم داخل المسرح وخارج المسرح. والله يبيض وجه كل من تعنا علشان أمسيتي من داخل الإمارات وخارج الإمارات. يقول ما كل راعي في رعية لها راع، ما كل راعي في رعية لها راع. خان الأمين المؤتمن على الخزينة، الماء يموت من العطش والخبز جاع، ونحل داره ضيف ربه يعينه. الماء يموت من العطش والخبز جاع، ونحل داره ضيف ربه يعينه. والأجودي ما يشتكي كثر الأوجاع، لا تبرة البلوى قصر من ونينه. الأجودي ما يشتكي كثر الأوجاع، لا تبرة البلوى قصر من ونينه. اللقمة يجيبه من حلوق الأسباع، ويحطها الضيف مع مي عينه. اللقمة يجيبه من حلوق الأسباع، ويحطها الضيف مع مي عينه. ولا الردي ما حد رجى منها الانفاع، ما جاد بالرحمة على والدينه. الله فرق من حكمته بين الأصباع، وأيضا نوايا الناس شينه وزينه. والرابح اللي للهوى ما هو إشراع، ما ساكته دنيا على حساب دينه. الرابح اللي للهوى ما هو إشراع، ما ساكته دنيا على حساب دينه. وش عذرنا كان الهدف جاه واطماع من المسلمين الهاجروا للمدينة. وش عذرنا كان الهدف جاه واطماع من المسلمين الهاجروا للمدينة. يا كثر روش الخيل يا قلة أفزاع، بديارنا كل يوم تصرخ سكينة. إسلام حلنا وندعي لن بتباع، لكن حقيقة أمرنا مخالفينا. إسلام حلنا وندعي لن بتباع، لكن حقيقة أمرنا مخالفينا. وحد كثير عقول وعيون واسماع، وجمع قلوب وطهر من الضغينة. وحد كثير عقول وعيون واسماع، وجمع قلوب وطهر من الضغينة. وحلنا نشوف المسلم طعونه وساع، ولا بينت فينا مشاعر حزينة. فاضت دمانا سيول ضاقت بها القاع، نذبح بذنب ليتنا عارفينه. الطير أرحم مننا يندم بساع، الطير أرحم مننا يندم بساع. أخوة الغراب وقصته سامعينه، عجائب الدنيا قبل 7 أنواع، واليوم تاهوا عندنا حاسبينه. شكرا اخوي هلال، والله يحفظ العراق ان شاء الله، وان شاء الله ان ترد العراق مثل ما كانت جميله
ركن من أركان هذا الوطن العربي. الله يبارك فيك أستاذ سلطان. الله يحييك، حضورك جميل يا أخوي هلال. الله يعزك ويسلمك. لكن ليش حسيت أنك في القصيدة متشائم؟ والله يا أستاذ هذا يعني واقعنا حقيقة، لا نسأل الله أنه يعني يغير هذا الحال إلى أفضل منها. يعني مثلا البيت تقول فيه وحنا نشوف المسلم مطعونه ساع ولا بينت فينا مشاعر حزينة. يعني ما تحس أنك قاسي شوية في التعبير هذا، عممت؟ معقولة ما بينت فينا مشاعر حزينة مو موجودة؟ أنا أتكلم عن واقعنا حقيقة، أما يعني لربما يعني يفتهم البيت أنه على العام يعني. بسألك عن البيت اللي تقول فيه الطير أرحم مننا يندم ساع أخو الغراب وقصته سامعينه. قصة الغراب أنا أعتقد أنها ما لها علاقة بالرحمة والندم. قصة حدث دفن الغراب الآخر ما لها مو مذكورة على أساس أن شيء فيها من الندم أو من الحزن. هذه معروفة طبيعة عند الغراب أنه يدفن الغراب إذا مات الغراب الآخر. فأنا أعتقد أن الصورة بعيدة تماما عن مسألة الحزن والندم، ولا شو رأيك؟ والعفو أستاذ، أنا فضل. يعني الغراب هو الله سبحانه وتعالى أرسله حتى قابيل صحيح. يعني يتندم على أنه من شاف الغراب يعني ندم على فعلته وقال يا ويلتي أعجزت أنا واري سوءة أخي وأفعل مثل هذا الغراب. صحيح، بس قلت الطير أرحم مننا، الطير أرحم مننا يندم بساعة. الطير هنا مو بندمان، الغراب لما يدفن ما له علاقة بالندم، هو هاي طبيعة سبحان الله موجودة في هذا الطائر. والله تعلم منك يا أستاذ سلطان. اي والله. صاد الهدهد خالد غربان الله يحفظك. صاد الهدهد وصاد الغراب. لا هذه فعلا حقيقة علمية. الله يبارك فيك نعم. يا أستاذ سلطان. هلال، أدرك أنك تحمل هم الوطن في داخلك، لكن وجدت في القصيدة أيضا بعض البديهيات اللي لم تأتي بجديد، يعني سواء من حيث المعنى أو من حيث الشعر. يعني يوم تقول ولا الردي ما حد رجع منه الأنفاع، أو يوم تقول الله فرق في حكمته بين الأصبع، ما في شيء جديد سواء على صعيد الفكرة، فكرة البيت أو الشطر، أو على الشعر ما في يعني من الشعر أيضا شيء. الله يبارك فيك. لكن لا أخفي إعجابي في الوقت نفسه بأبيات شعرية عندك جميلة. عجائب الدنيا قبل 7 أنواع واليوم تاهه وعندنا حاسين. بيت شعري جميل. أيضا البيت اللي تقول فيه اللقمة يجيبه من حلوق الأسباع ويحطها ضيفه مع مي عينه، أيضا بيت جميل. الله يبارك نعم. فيك أستاذ سلطان. الماء